عم تعطيني الطابة. اوف، هيدي لا لا لا. Thank you، merci كثير. طيب شو هالطابه؟ وبصير مجبور اللي استلمها انه هو يجاوب، ممنوع انه ما يجاوب. بركي ما عرف بزتها لغيره. لا، هي مرة واحدة بس تتزت على السؤال الواحد. له حق مرة، ما بتزبط غير هيك. تمام؟ طيب حنبلش هلا تنشوف. طبعا طبعا متوقع. مين الفنان اللي عامل له block على الانستغرام او واتساب؟ لمين عامل block شيف انطوان؟ ولا حدا، مش عامل. حتى اللي بيزعجوني ما ببطل رد عليهم، ما بعمل لهم block. Oops. ميس خليه عندك. ميس، طلعتي مرة date وما عجبك وحبيتي تتهربي، شو بتعملي؟ شو عملت؟ بعمل حالي نعسانة، نعسانة. بتعملي حالك ما بتردي بقى ابدا. بدي نام. ايه انه نعست وبدي فل نام. عطيني. اسهل شيء. عادي بدك تتخلصي منها هالسنة. ما عندي شيء اتخلص منه صراحة. يي شو perfect، اسم الله. وعد قطعته على حالك شيف تاخده لهالسنة. انه ما بقى يطبخ مع الشام. لا، انه ضلني مع الجديد. حبيت، هيدي كثير حلوة، بدي زقفة. منيحة. شي بدك تحققه بهالسنة؟ شيء بدي احققه هالسنة؟ حقق الارباح. ارباح، ارباح مادية. ايه لا، مش غلط. كل شيء. بس انه ما فيني، اهدافي عن جد حقيقة، عبالي ادخل مصر وازرع كثير بمصر اغاني، تعيش كثير باللهجة المصرية، وعبالي شو كمان؟ خلص هي بكفوا. ياكل مقلوبة. حبيت. دغري. شي بتخافي منه كثير لازم تتغلبي عليها السنة وما تبطلي تخافي منه. لا، خدي. صرصور. ليكي تفاهة الإجابة يا كنت عم نبش على شيء أعمق، أنا وديتيني للصرصور. أنا صراحة ما بخاف من شيء إلا من الصرصور. بس الصرصور بسيطة. حذفت post بعد ما نزلته already. شو؟ صارت أو ما صارت هالقصة؟ Post بعد ما نزلته بكون عم أقول آخر مرة حرد على الانتقادات. ما بتكون آخر مرة. ما بتكون آخر مرة. رح ضلني. بعد كل انتقاد بقول هي آخر مرة. رحت عزيمة وكان الطبخ كتير سيء واضطريت باكل تاكل. شوي وبقول لهم عم بعمل ريجيم. جوانا، أنا مستبعدة بالتمثيل، مزبوط؟ لا مش مستبعدة، بس مستبعد. تحاربت. تحاربتي بالتمثيل. دايما أنت بتقولي تحاربتي، وهالموضوع صار لك فترة. مين ممكن بيحارب جوانا للتمثيل؟ لا شوفي، ما بدي اقعد كثير اعيد القصص اللي كنت اقولها قبل، بس بمطارح كثير انا اللي عملت حالي، وانا اللي اشتغلت على حالي، وانا اللي بنيت اسمي، ما حدا ابدا كان وراي. انا كثير بنبسط له بصراحة، بقول لك كثير بنبسط لك انه انت بعدك مبلش وعم تعمل كل هيدا النجاح اللي انا دقته اول ما بلشت. بس الفرق بيني وبينك انه انت في وراك ناس عم تدعمك، انا كلهم وقفوا ضدي. عم بحكي بال domaine، ما عم بحكي رفقه او اهل او هيك. شفتي حطيتي الطبع عندك وكفيتي. ايه، فتحاربت كثير وتعتم علي كثير، وحتى بالبرنامج اللي انا كنت فيه كان ينشل مشاهد لانها كثير قوية، لانه كانوا يعتبروا انه بتغطي على غير ناس. اوف، قوية هالقصة. انا كثير بكير علي يكون بلجنه تحكيم. سمعتها ولا ما سمعتها؟ سمعتها. شو ردك عليها؟ طبشت الخط. بمزح، انطرح هذا الرأي ولربما يكون الحق معهم. كثير بكير، كل شيء عملته كثير بكير. ايه، كيف كانت هالتجربة؟ حلوة كثير، وكل شيء، عندي تجارب موسيقية ككاتب وملحن، وحدا مغني فوق ال100 حفلة على 3/4 قارات العالم. أنا مغني بكل محل تقريبا الحمد لله. هي التجارب كلياتها الموسيقية بعاد عن بعض بالجيل، فهيك كان في ألفة، في علاقات. يعني كنت كثير أزعل بلحظات لما حدا يطلع، وكانت التجربة رائعة حتى مع المدربين اللي معي رامي صبري وداليا مبارك الحلوين كتير يعني، واللي بحبهم كتير. وهي التجربة ما فتت لعلم أنا فيها مثل ما هن عم بيقولوا، أنا فت أتعلم فيها وإنه التجربة. حلو، برافو. حلو. حلو. خلصت لعبة الطابة، ميرسي كتير لكم، حخليها هون. شيف أنطوان، ما عندك فكرة قد ايه أنا مبسوطة إن أنت اليوم كنت معنا، دايما تسلمي. منورنا ودايما منور شاشة الجديد، بنحبك كتير ونتمنى لك دايما الصحة والعافية وتضلك تعلمنا طول الوقت. شكراً. زقفة ميرسي كبيرة على لك. تواجد الشيف أنطوان معنا. ميرسي لك. ميرسي كتير لك. نحن وصلنا لآخر جلستنا معكم، وأنا دايما بسأل ضيوفي بتحبوا تعرفوا شوي قصص عن المستقبل شو ممكن يصير؟ تحبوا ولا لا؟ شو ميس؟ أنا كنت بحب، بس هلأ لا. بأول الحياة كنت بحس إنه إيه بحب أعرف، عندي curiosity أكتر، بس هلأ صار في توكل أكتر، هيك الحياة صارت ماشية معايا spontaneous أكتر، يعني ما عندي هيدا الكتير الشغف لأعرف شيء عن المستقبل. حلو كتير، بس بدي بلغك إن أنا ما حاحترم هيدا الشيء هالحلقة. لا شو؟ حسب يعني، مرات إيه مرات لا. أنا حاسلخك شيء درامي كتير هلا، حالة واتساب. تسلخ لي شيء درامي، إيه. لازم تسلخ لي شيء. أنا إيه. ما بحب أعرف المستقبل، أنا بحب أسمعه. أوبا. حبيت حبيت. طيب حنستقبل معنا عالمة التارو نور اللي كانت مرافقتنا بفقراتنا وفنانينا بهالحلقة. نور تفضلي. تفضلي نور. اهلا. تفضلي نور. bonsoir كم. نور زهقتي مني، انت طالعه فايتة. معلش. طيب في حدا بيزهق منك يا اروى؟ حبيبتي انت. طيب بدنا توقعاتك لضيوفنا. يا مع مين بدك تبلشي؟ هلا اذا يا بتخلونا يا. الصبايا الحلوين نبلش بالشامي. يلا. تمام. شو برجك يا شامي؟ انت الجوزاء. هو بيصنع المستقبل، للأسف. انتبهي يعني مش همه كثير. لا مش للاسف، ليش؟ اطيب قلب الجوزاء. أسوأ سمعة بالعالم. صح. ايه أسوأ. أنا ممكن يخلص موعد غرامي بس بسبب إني قلت برجي. صح مقبول. هوائي. لا تقولتي لكل الجوزائيين. طيب بدنا نقول انه عندك ديوتو مع مغني فينا نقول اجنبي رح ينعمل ويكسر الدنيا يا شامي، خارج العربي ابدا، يعني اجنبي ان شاء الله. اما في عندك بلبلة اعلامية بدك تنتبه منها شوي، بدها توجع لك راسك سنة 26، يعني انتبه من هيدي البلبلة بس، okay؟ حلو. ننتبه للجهاز الهضمي. بدي انتبه للجهاز الهضمي أنا. اكيد، okay. والتعصيب والتوتر، لانه عم شوفك انت كثير عندك توتر بالايام اللي جاية واللي فاتت، حتى يعني بهيدي الفترة سنة ال 25. انا ما شفت توتر ابدا. بس 26 رح يكون كثير. طيب ايه طيب عنده نجاحات كثير حلوة، بنفس الوقت عنده من شهر 6 اللي هو عيد ميلاده يبلش رح يكون عنده contrat كثير حلوة. ميس. ميس. قولي يا قمر. في انتقال كثير قوية، okay، وفي ارزاق رح تجيكي ما بتعرفي كيف، يعني من اعمال رح تبين صغيرة بس رح تكبر عندك محل ما انت عايشه، بلد اللي انت عايشه، okay؟ انا وعدتك ورح تسمعي هيدا الشيء ان شاء الله. okay، بس بدنا ننتبه شوي للصحة يا ميس، تمام؟ حاضر. ايه. اما عزيزتي شو انا؟ ايه اذا قلت لك في baby جديد. حبيت هذا شهرين المخلوقه يا اختي، ما شاء الله baby. بس في افكار ما بعرف تفكري بشيء بخصك، ما بعرف هلا اذا انت حابة تعملي شيء خاص لإلك او بتفكري بموضوع خاص، ممكن business، ممكن شيء تشكيلي، شيء بتحبي تعملي رح تعمليه بالسنة هيدي السنة الجديدة، okay؟ وصحيا مثل الشامي تنتبهي للجهاز الهضمي. Okay. ميرسي كثير لك وكل شيء قلتيه لضيوفي من اول ما بلشت الحلقة لهلا، ميرسي كثير لك. تحياتي لكم، يعطيكم الف عافية. شكرا. Thank you. طبعا انا بوصل هلا لأسوأ مرحلة بتكون بحياتي، انه انا مضطرة اودع ضيوفي اللي كانوا معي هلا. وبشكركم كثير. شام كثير بحبك، كثير بحبك، وبتمنى لك كل التوفيق. ميس حمدان نورتيني، وبتمنى لك كل شيء حلو. جوانا كركي بتعقدي بتعقدي بتعقدي، وبتمنى لك كل التوفيق. ام ويليام ايه مزبوط، بتمنى لك كل التوفيق. نحن معن سهرتنا خلصت، بس لسنا سهرتنا مكفايه وعندنا ضيوف تانيين حتنبسطوا كتير كمان معهم. بس خلي عينكم على الجديد، وبدي الشامي اكيد يختمنا هالفقره بيا ليلي يا العين، صح؟ بعيون. يا ضي القمر عودي بردي عن الأضباب، يا ضي القمر جودي والجاد فينا. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني. طب عد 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 يا الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. يا الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. عالهوا عيونك تروي العيون، من اليوم طريقك أبيض اللون. عالهون عيونك تروي العيون، طريقك أبيض اللون يا باي. ومن اليوم لرمي عداب لوم، لو رادوا حرب والله لشعلهم. ومن اليوم لرمي عداب لوم، لو رادوا حرب لشعلهم. هي الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. يا الليل ويا العين بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني. انت يا ليدي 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 ما بعدك نار، انت بليلي ليلي ليلي بلاك احتار. يا رفيق دربي قلبي قلبي بلاك بلا دار، انت يا ليلي ليلي ليلي. هتخسرك الميال كني بجبل العراف، بين الجنة والنار يا بنت قلبي. ضاع الحضن ديالي ماما، حربتها بالأمان، كنت السلم بحربها، ما زيد فيكي قطعني اللي كان. هي الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. هي الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يأتيني بنظرة زوينة. Break وراجعين، وخلي عينكم على الجديد.